ان شاء الله اليوم باش نكمل البارتي الثالثة متاع الاناليز متاع الرانسوم وير الوانا كراي تاعي. بون عملنا دو بارتي كيما قاعدين نشوفوا. لي دو بارتي بريسك ساعتين معناها طويل برشا برشا. باهي اللي يحب يرجع لي بارتي هذوما يشوفهم ويتبعهم، ودو بريفيرونس ترجع لهم وتشوفهم. ان شاء الله البارتي الثالثة باش نحكي فيها، باش نافونسي فيها شوية. مي قبل ما نبدا نافونسي نحب نعمل جوست ان ريكاب للي شفناه في لي دو فيديو هذا فيسا فيسا. ان شاء الله كالعاده باش ما يتسرقش من الوقت. به قلنا نحن الرانسوم وير نتاعك عنده اللايف سايكل، معناها يتعدى بديزيتاب. دونك وقلت اول ايتاب يتعدى بها اي رانسوم وير يتعمل. اول ايتاب هي الديبلومون نتاعو، ثاني ايتاب هي الانستالاسيون نتاعو، وثالث ايتاب هي الديستريبيوشن نتاعو، واخر ايتاب هي الكوماند اند كنترول. دونك وحكيت عليهم باش نعاود فيسا فيسا نحكي عليهم. قلت اول ايتاب هي الديبلومون نتاعو. اش معناها الديبلومون نتاعو؟ الديبلومون ديما جينيرال هو اول ستيج من الرانسوم وير نتاعي، هو كيفاش ندخل للماشين هذيك نتاع الفيكتيم، وكيفاش نيكزيكوت لي فيشي نتاعي. ثم برشا دي ميثود نتاع ديبلومون موجوده، تختلف بيسور من رانسوم وير لرانسوم وير، ماهوش ستاندرد. ثم اللي يستعمل الفيشين كيما قلت، ثم اللي يستعمل التكنيك تاع درايف باي داونلود، ثم اللي يستعمل لي ماليشيس ويب سايت لي زيكسبلوات فيت، وفما شكون يستعمل لي زيكسبلوا كاريمون. فما شكون يستعمل باغ اكزومبل نشوفو بالكان تاعنا نحنا تاع الوانا كراي نتاع النوت بيكيا نتاع مثلا بدر بيت يستعملوا الام اس دي 7010. بعد عندي ليتاب الثانيه اللي هي الانستالاسيون. الانستالاسيون بعد ما الماليشيس بايلود نتاعي يعمل كومبرومايز للهوست المضروبة، يجي التور نتاع لانفيكسيون. دونك بعد ما الرانسوموير ياخذ اكسي على اللويس يبدا لوبيراسيون تاع الانستالاسيون نتاعو، والهدف من الحكايه هذه هو انه ياخذ كنترول توتال على الانفكتد هوست. دونك لوبجيكتيف نتاع البارتي نتاع الانستالاسيون سي كون ياخذ كنترول توتال على الانفكتد هوست. قلنا نتعداو لليتاب الثالثه. ليتاب الثالثه هي الديستركسيون، من اسمها بقى ديستركسيون، سي كل المالوير يعمل لوك ولا يعمل انكريبت للي فايلز نتاعي على الكومبرومايز ديفايس تاعي. باهي اهم حاجه زاده وحاجه مهمه على الاخر على الاخر اللي هي هذه اللي هي الكوماند اند كنترول. الكومبرومايز هوست هو عباره على الكليون، دونك ولا الكوماند اند كنترول هو عباره على السيرفر. دونك الكوماند اند كنترول هو باش يبعث ديزوردر للزومبي نتاعك ولا للكليون نتاعك. فما برشا معناها برشا دي كوموند، فما اللي يقولوا عمل اتاك دو دينيت سيرفيس، فما اللي يقولوا عمل ماينين تاع بيتكوين، فما شكون يقولوا عمل لي ابعث لي دي ميل دي كانوا سيرفر اس ام تي بي، ابعث لي دي سبام اكسيتيرا. دونك الكوميونيكاسيون فلو ما بين الكليون وما بين الكوموند اند كنترول يختلف زادا من رانسوموير لرانسوموير. ثم كيما قلت اللي يستعمل سامبل ويب بيست كونيكشن، كونيكسيون عاديه على الاخر تبازي على اتش تي تي بي، وفما اللي تكون معقده وكومبلكس كيما الكام تاعنا نحن اللي باش نشوفوه اللي هو تستعمل الدارك ويب، تستعمل تور ولي سيرفيس تاع لي تور لي بيبليوتيك نتاع لي تور نتاعي. دونك جوست واش نحب نقول فيسا فيسا الديبلومون نتاعي في الوانا كراي كما شفنا هو عبارة على فيشي دونك اسمه launcher.dll. دونك launcher.dll هو اللي تصير به الديبلومون. دونك فوالا launcher.dll متكون بكل هذايا فيه فونكسيون اسمها play game. دونك الفونكسيون هذه play game باش نحكي عليها. دونك البلاي جيم هذه عندها مهمة واحدة، هي سيكو تعمل تنجكتي روحها في وسط بروسيس اسمه الالساس.exe. والالساس .exe هو بروسيس تصير له اكزيكوشن كوتي يوزر لاند مش كوتي كرنل لاند كيما برشا يغلطوا كوتي يوزر لاند. دونك سي لو فيت كو انا اللانشر هذايا نعمل انجكسيون لروحي في وسط الالساس.exe ونبدا نخدم، نعمل دروبينج لفيشي معين اللي هو الام اس اكس في سي هاو باش نتعداو تو. هذايا الديبلومون. وعندنا البارتي بتاع الانستالاسيون كما قلنا تتكون من حاجتين. الانستالاسيون تتكون من حاجتين، اول حاجه اللي هي الدروبر ولا دروبينج ولا فيكشن. دروبينج اللي فات اني نعمل دروب تاع
فيشي اللي هو msec.svc.exe ونعمل انفكسيون متكونة زادة من حاجة اسمها الريسورس لودينج اللي هو عبارة على فيشي اسمه task.scho.exe. دونك كان تو باش نعمل فيديو خاص بالانفكسيون وفيديو خاص بالانستالاسيون والدروبينغ وفيديو خاص بالريسورس لودينغ وفيديو خاص بالديستركسيون وفيديو خاص بالكوموند اند كنترول. دونك DLL دونك الديستركسيون قلنا هو عبارة على DLL اسمه KBDLV كنت داخلين ربي KBDLV KDBLV حاجة هكا. دونك هو المسؤول على لوبيراسيون تاع الانكريبشن. وفما CNC هو عبارة على فيشي اسمه وانا decryptor.exe. هذا مسؤول يعمل على التراس نتاع الانفكسيون ولاهي بالبيمون وبيان سور عنده حاجة أخرى اللي هو يفسخ تو سكي باك اب شادو كوبي اكسيتيرا. دونك هذايا اون جينيرال غروسو مودو شنو شفنا المرة اللي فاتت. دونك نفسخ هذايا دونك نعمل فيشي جديد فوالا. باهي توا باش نبداو. قلنا أول فاز اللي هي الديبلومون. دونك الديبلومون باش نبداو نحكي في الديبلومون. حكيت فيها شوية في الفيديو اللي فات. قلنا أول فاز من الرانسوموير نتاعي هو الديبلومون. الفاز نتاع الديبلومون تتكون كما قلت من خليني نقول ومينيموم من 4 حاجات. دونك كما قلت نعاودهم مرة أخرى. ثم تكنيك اسمها درايف باي داونلود، ثم الاستراتيجيك ويب كومبرومايز، ثم الفيشينغ ايميل دو فيشينغ، وفما الاكسبلوطاسيون تاع لي فولنيرابيليتي نتاعي. بالنسبة للوانا كراي، الوانا كراي كما قلت يستعمل الاكسبلوا اللي هي MS17010. دونك واللوبجي من الاكسبلوا هذه سيكو انه يعمل انجكت البينير نتاعو اللي اسمه لانشر بوان ديالير في وسط البروسيس اللي اسمه LSS.exe. مهم على الاخر الكلام هذا باش نعاودو مرة أخرى. الوانا كراي يستعمل MS17010. لوبجيكتيف نتاعو سيكو انه يعمل انجكت عنده البينير نتاعو. البينير اللي نشوفو كيفاش يتكون وفين يتكون وهل هو موجود في الديسك موجود في الميموار في بلاصه موجود اللي اسمه لانشر بوان ديالير في البروسيس اللي اسمه LSS.exe. ويستعمل حاجتين، يستعمل الوانا كراي اكسبلويت ويستعمل حاجه اخرى اللي هي الدبل بيلسار باكدور. دونك خليني نزيد نحكي ديتاي اكثر شويه. الوانا كراي اكسبلواتي تحديدا بروتوكول اللي اسمه SMB وهذايا باش يكون لنا معاه فيديو خاص اش معناها SMB وفلاش نستعمل SMB وشنو البروتوكول. خاطر SMB c'est un protocole client serveur. انا اللي كيوم باش يبعث دي روكيت وباش ينيغوسي على البروتوكول وشنو هي الانواع تاع SMB 1 و 2 و 3 والبروتوكول اللي باش نعملو كيفاش نيغوسي على البروتوكول كيفاش نيتابلي ريسيسيون باش ندخل على شير نتاع يعني نبعث روكيت باش ندخل على شير كيفاش بعد يصير عندي البافر سايز نبعث اكثر من البافر سايز etc. خليني هذا باش يكون فيديو وحده معناها باش نعملو توتين اناليز عليه بالواير شراك. نرجع مرة أخرى. قلت الوانا كراي اكسبلواتي تحديدا البروتوكول SMB. دونك سبيسيالمون كما قلنا فما ان فيشي اسمه صدقني يا ربي SRV2.6 اسمه الظاهر SRV2.6. دونك هذا فيشي يخدم في الكيرنل لاند معناها كوتي نوايو يحكي ديريكت مع النوايو. هذايا اللي يعطي الوانا كراي بريفيليج معناها الوانا كراي ما يسحقش باش يعمل انستالاسيون دو بريفيليج بيسكو يحكي مع الفيشي اللي يحكي مع الكيرنل تول معناها. دونك باش لوبجيكتيف نتاعو يكسبلوتي الفيشي هذايا اللي كما قلنا في الكيرنل موديول. لوبجيكتيف نتاعو انه يحصل على اكسي على الديفايس على الكومبرومايز ديفايس ومن بعدها يبعث الماليشيوس بايلود نتاعو اللي هو اللانشر بوان ديالير يابلودي اون سو بازون يستعمل في الابلود نتاعو دبل بيلسار باكدور. الدبل بيلسار باكدور مهم على الاخر. الدبل بيلسار باكدور نجم انا نابلودي هاللانشر بوان ديالير وننجكتيه في LSS.exe. اذا كان الماكينه نتاعي ماهيش انفكتي بالدبل بيلسار باكدور هذا اللي هو يتبع معناها مش يخدم اون باراليل مع اللي يخدم مع الوانا كراي اكسبلويت اللي يخدم على SMB اكسبلويت. دونك قلنا يعمل انجكت لللانشر بوان ديالين يعمل انجكت للساس وبعدها يبدا يعمل دروبينج كما قلت الاول اكزيكيوتابل اللي هو MSec.svc.exe. دونك للعلم اللانشر بوان ديالين ما تصير الاكزيكيوشن تاعو كان في الرام ما ثم حتى ارتيفاكت على الديسك. معناها كي تحب تعمل انت انفستيغاسيون ولا حاجه راك على الديسك ما تلقاش في شيء اسمه لانشر بوان ديالين خاطر يتكون في الرام ومن الرام يتعدى تصير له لانجكسيون طول معناها كش تلقاه كما قلت
قلت عنده فونكسيون بركة فيه اللي اسمها البلاي جيم، والمهمة نتاعها متكونة من دي بي، تعمل اكستراكت للريسورس وتعمل كريت ورايت فايل، والفايل هذا كيما قلت اسمه لمسك اس في سي، وتعمل كريت بروسيس امسك اس في سي. هذا باش نشوفوه. كان نحب نعمل انا رابيدمون، دونك كان نحب نعمل انا رابيدمون خليني نقول حاجة، نقول اسكو انا نجم نعمل كونكت على البور 445. إذا كان البور 445 محلول عندي، إذا كان البور مسكر ما نجمش نعمل كونكت، دونك لهنا بالآن نخرج مانيش فولنيرابل وما ينجم حتى يضربني بالون هكا ان تريد معناها. إذا كان ال 445 كما قلت البور هذايا مسكر، إذا كان ال 445 مسكر، إذا كان البور 445 محلول عندي دونك هو يجي بار ديفو محلول، معناها الاس ام بي يجي بار ديفو محلول. بعد انت تمشي فما اوبسيون تمشي باش تسكر، يجي يشوف اسكو دونك الدبل بيلسار هذايا انستالي ولا لا. الدبل بيلسار انستالي ولا لا. اذا كان الدبل بيلسار هذايا ماهوش انستالي، نتعدى للفاي ايترنال بلو وهي باش تعمل له الانستالاسيون. اذا كانوا انستالي نتعدى، دونك لهنا باش نرجع حاجتي، اذا كانوا انستالي واش نعمل، اذا كانوا مش انستالي، اذا كانوا ماهوش انستالي باش نرجع ميساج كما قلت، وهذا حكيت عليه في الفيديو اللي فات، واش نزيدو نعاودو نشوفوه براتيكمون. يرجع ميساج هو ال 41 معناها راني مانيش انستالي. اذا كانوا انستالي باش يرجع الميساج اللي هو 51. اذا كانوا انستالي نجي انا في البيلود نتاعي نعمل له ابلود باش ابلود بالايترنال بلو، ووقتها هذا الكل راني نحكي توا هذا الكل قاعد يصير كوتي كرنيل، كوتي نويو نتاع السيستم. دونك ولهنا نعمل اكزيكيوشن لللانشر بوان دي ال ال نتاعي، واللانشر بوان دي ال ال هذا الكل يصير كوتي يوزر لاند اللي هو الالساس بوينت. نعاود مرة أخرى، يجي يشوف اسكو البور 445 محلول، الرانسومير نضرب بيه، يشوف اسكو البور 445 محلول في الماكينة عندي، لقيت البور مسكر سي بون سلكت مانيش فهمت نضرب. إذا كان لقيت البور 445 محلول نجي نشوف اسكو الدبل بولسار هذايا تروجين الباكدور هذايا أنا مضروب بيه ولا لا. إذا كان أنا مانيش مضروب بيه باش يتعدى يبازي على الفايل ايترنال بلو ويعمل لي ايترنال بلو اتاك وينستالي، خاطر لهنا هو قبل ما يشوف يبعث حاجة اسمها بينج. هذا شفناه في الفيديو رابيدمون، ومش نحاول نشوفو براتيكمون، شفنا تيوريكمون مش نشوفو براتيكمون. دونك نشوفو على لي ميساج هذا وكيفاش يتبعث وكل شيء. دونك يعمل بينج ويشوف الريبونس شنو هي. اذا كان 041 معناها راني مانيش منستالي، اذا كان 051 معناها راني منستالي، اذا كان مانيش منستالي باش نعيط للايترنال بلو، والايترنال بلو المهمه نتاعها هي تعمل لي انستالاسيون تاع هالبيلود هذا على الماكينه نتاع الفيكتيم. اذا كان هو منستالي نتعدى لليتاب من بعدها. اوكي انا تو دخلت على السيستم، البور 445 محلول، البيلود منستالي اموره مريقله، اون سو بازون على الدبل بولسار هذايا ناخذ هذاك البيلود اللي جينيريتو كوتي رام اللي هو اللانشر بوان دي ال، وبمساعدة الدبل بولسار هذاك نعمل اكزيكيوشن لللانشر هذا كوتي بروسيس، وتبدا الخدمة نتاعي، يبدا الفاز نتاع الدروبينج نتاعي. نخرج اول فيشي اللي هو الانستيك اس في سي. دونك قبل ما يخرج الفيشي هذاك فما دي زابي بيان ديترميني بازي عليهم. فما مثلا لي زابي اكستراكت ريسورس. علاش؟ على خاطر الامسيك هذايا موجود في الريسورس، هو موجود في سيكسيون الريسورس. دونك انا نعمل اكستراكت ريسورس، دونك ونخرج هالفيشي هذايا
ومن بعد ما نكستراكتي هالريسورس هذايا ونخرج الفيشي هذايا. دونك شنو نعمل بالضبط؟ نجي نعمل بازي على API اسمها create file. ولا create file. دونك نجي نعمل create file A. دونك ونحط في الباث دونك create file A. l'API هذه اسمها create file A. دونك باش تعمل لي انا عندي فيشي في السيكسيون resource نتاعي. دونك نجي نعمل create file A، نخلق الفيشي هذايا، وعندي انا اللود ريسورس، وعندي مع اللود ريسورس عندي دي زابي اخرين كيما الفايل ريسورس واللوك ريسورس والسايز اوف ريسورس. ومن بعد نجي نحط الشيما اللي باش ينتيشوا فيه اللي هو سي دو بوان ويندوز بار ديفو. هذا موجود على الديسك، اول ما نضرب له انا باش نلقاه. و ms sec svc.exe. دونك نحط الشيما نتاعي والفيشي نتاعي توا فارغ. عملنا هنا اللود ريسورس، اللوك ريسورس، وسايز اوف ريسورس. ومن بعد نتعدى بAPI اسمها رايت فايل، اللي الريسورس اللي لوكيتهم ولوديتهم ومشيت للادريس نتاعهم وكل شيء نعملهم اون سو بازون على API واحدة أخرى اسمها رايت فايل. دونك نكتب لك الكونتينيو هذاك نكتبو لهنا. دونك ولا عندي فيشي وموجود في الشيما هذا. دونك نزيد بعدها نتعدى الAPI واحدة أخرى اسمها create process A. create process A هذوما كلهم راهم سون دي API ويندوز. دونك create process A المهمة نتاعها هي إنه الفيشي هذاك تخلقه كوميتون، تعمل create وتخلق كوميتون ان بروسيس ويولي يخدم، يتحول البروسيس ويولي يخدم ويولي سي بون. في تحل في البار دو تاش نتاعك، تحط البار دو تاش معناها تاسك MGR تلقاه كوميتون ان بروسيس وقاعد يدور وبدا يخدم على روحه. دونك نحنا كيفاش باش نجمو نعرفو الخدمة هذه الكل وكل شيء؟ هذه جوست قلت رابيل اللي عملته المرة اللي فاتت. دونك راح نطلع على لي بروسيس، راح نطلع على الباز دو ريجستر، باش نشوفو في لي بروسيس شنو اللي قاعد تخلق، شنو اللي قاعد يصير، شنو اللي دايرين اللي قاعدين يكوديو. من الباز دو ريجستر نفس الحكاية باش نشوفو لي زارتيفاكت ولي بيرسيستانس. وكيما قلت ثما برشا دي ميكانيزم دو بيرسيستانس يستعملوا مع الانسامبل هذا. نشوفوا الفايل سيستم زادا يعاوننا برشا في الاناليز ديناميك نتاعنا. نشوفوا لي فايل سيستم اللي تخلقوا اللي تنحاو اللي تفسخوا اللي تزادوا. وباش نشوفوا بيان سور النيتورك اكتيفيتي هذه قلت عندها فيديو وحدها. منحبش نسبق لي زيتاب، نحب نمشي ديما واحدة واحدة. باهي تخليني جيست نجي لهنا كيما كنت ديجا نحكي. دونك نحاول نشوف بالايدا برو سي بون. باش نحاول نابلودي اللون تاعي ديجا نتيليشارج ديما قبل. اوكي دونك يبدا يشارجي. باهي نحاول رابيدمون نمشي للبارتي تاع السترينجز. شفنا لهنا ديجا كيفاش حكيت عليه ذولي في كي حكيت على البارتي نتاع الكيب سويتش. باهي لهنا كيما قلت لكم فوالا يعني عندي create file A. لي زابي اللي حكيت عليهم قبيلي create file write file create process A الكلهم باش نلقاوهم يعني نتعدى create file A. فوالا هذيا create file نتاعي. أنا عندنا size of resource واللوك ريسورس كما قاعدين تقراو معناها اللوك ريسورس والسايز اوف ريسورس واللود ريسورس. لا بلوبار نتاع لي زابي اللي حكيت عليهم. فوالا يعني exit resource إذا كان عنده علاقة بالكيل سويتش. لهنا مشينا أكثر للبارتي نتاع الكريبتاج كريبتوجين هذا اللي يجينيري الكلي عاوز. فوالا كلي بون دي كلي سيرفيس A اللي يخلق سيرفيس. مي نلقاو زادا سي كريت بروسيس A. دونك جيسي فوالا كريت بروسيس A. وهذه قلنا اللي هي تخلق لي معناها المساك سبيسي تاعي وتردوا لي يخدم سو فورم تاع بروسيس. فوالا هذه في البارتي داتا وهذا الكود نتاعها.
نحب توا جست باش نشوفو اللانشر بوان دي ال ال نتاعنا. هذا يزيد، قلنا اللانشر بوان دي ال ال يتخلق كوتي ميموار. تخليني نشوف نمشي بروسيس هاكر ولا كوتي توا نمشي كوتي الساس جست نعمل تشيك. فوالا عندي الالساس نتاعي. نخلي نشوف البروبريتيز، نخلي نشوف الميموار نتاعو. اوكي نشوف البرايفت ميموار. ترى تخليني نعمل فلتر ونقول له كونتين مثلا لانشر بوان دي ال ال. اسكو هالفيشي هذايا موجود ولا لا؟ لانشر بوان دي ال ال. فوالا كيما قاعدين نشوفو ما فماش حتى فيشي اسمه لانشر بوان دي ال ال، وما تكونش في الميموار، والميموار نتاعي مفيهش صور الفيشي هذايا. تخليني توا نجي لهوني ونكزيكوتي دونك الرانسام وير نتاعي. دونك الرانسام وير توا باش يبدا يخدم، باش يحاول يعمل لي فاز دو دروبينغ اللي حكينا عليهم وكل شيء. دونك فوالا يخلق سيرفيس، وهذا باش نجي كيفاش يخلق سيرفيس، باش نمشيو نشوفو سيرفيس لي باز دو سيرفيس والنومبر دو بارامتر اللي يخدم بيهم، وقتاش يعيطلو مو ان، وقتاش يعيطلو بلاش بارامتر، كي يعيطلو بلاش بارامتر سا سينيفي شنيا، كي يعيطلو بالبارامتر سا سينيفي شنيا، شنيا السيرفيس الاخر اللي يخلقو، شنيا اليوتيليتي تاع السيرفيس الاخر. وهذا كله بيان سور يسوري لي بيرسيستونس. جوست منحب باش نحرق لي زيتاب، نحب نمشي توا ستيب باي ستيب. خليني نحكي توا على البارتي ميموار اللي تهمني، الفيشي لانشر بوان ديال خاطر برشا ما يلقاوهوش، معناها مش موجود الفيشي هذا. يقولك ما فماش حاجه اسمها لانشر بوان ديال وكل شيء. فما برشا حتى في ديزارتيكل لقيتهم ما حكيوش عليهم برشا معناها في الفيشي هذا، ساشون كو الفيشي هذا مهم على الاخر على الاخر. بي كمل لي فاز دو رانسوموير كيما قاعدين نشوفو ديجا توا مضروبين به الرانسوموير هذا على ساند بوكس نتاعنا. تخليني نمشي مرة أخرى للبروسيس على للونسي. كيما العادة نمشي للبروسيس الساس زي، نمشي للبارتي بروبريتي نتاعي، نمشي للبارتي ميموار، نعمل ريفريش شوية، بعد نعمل سترينج نشيك لي البرايفت هذا تشيك بوكس هذا تشيكي، ونجي نعمل ان فلتراج كونتين، ونعمل فلتراج باللانشر. قبيل عملنا فلتراج باللانشر موش موجود. دونك لهنا فوالا كيما قاعدين نشوفو. دونك اللانشر بوان دي ال ال موجود في الميموار. ترى تخليني نشوف فوالا لانشر بوان دي ال ال، وهاي طون بارامتر نتاعو فونكسيون بلاي جيم كيما قلنا. فونكسيون بلاي جيم فونكسيون بلاي جيم عندها مهمة واحدة. دونك قلنا البلاي جيم هي تعمل اكستراكت للريسورس، تخلق البروسيس، تعمل دروبينغ للمساك اس في سي. هذايا اون جينيرال توا هذايا ولات واضحة الحكاية نتاع عندي ان فيشي اسمه لانشر بوان دي ال ال، ما تصير له كان ليكزيكوسيون كوتي رام ولات لي زارتيفاكس نتاعو مثلا تو كان تقلبها الدنيا عليه كوتي ديسك مستحيل باش تلقاه، على خاطر هي جينيرا كان كوتي رام. الفيشي هذايا الدي ال ال هذا اللي فيه الفونكسيون هذوما هما اللي بواسطة الدبل بولسار باك دور. الدبل بولسار باك دور يعمل ابلود لللانشر هذا، واللانشر هذايا توا صارت له انجكسيون في الميموار، وصارت له انجكسيون كوتي بروسيس الساس كيما قاعدين نشوفوا، والساس قاعد يخدم كوتي يوزر لاند. دونك توا من اونسوبازون من الالساس بوين اكزي توا باش عملت دروبينغ الفيشي نتاعي اللي هو ام اس اكس في سي، ولا ام اس اكس في سي باش يبدا يخدم في خدمته. قبل ما نتعدل الخدمه نتاع الام اس اكس في سي نحب نبداو نحكيو زادا على البارتي نتاع هذه اون جينيرال البارتي نتاع الديبلومون كيفاش تصير الديبلومون. توا حبيت نحكي زادا شويه على البارتي نتاع البروباغاسيون. البروباغاسيون كيفاش تصير به. دونك توا نتعداو للبارتي نتاع البروباغاسيون، بارتي امبورطونط على الاخر على الاخر زادا. به واش نحكيو في البارتي هذه زادا على الاس ام بي، باش نحكيو كيفاش تصير. تو كيما قاعدين تلاحظوا قاعدين نمشيو ستيب باي ستيب. دونك الانستالاسيون في وسط الديبلومون توا تعدينا للانستالاسيون. في الانستالاسيون باش نحكي البروباغاسيون كيفاش تصير، وبعد دروبينغ ساعة كيفاش يصير، ومن بعد لافيكسيون كيفاش تصير، والبروباغاسيون كيفاش تصير، ومن بعد الريسورس لودينغ. دونك نعاود مرة أخرى
اوكي سي بون سي بون، نتصور هذه اللي ولات واضحة. نعاود نرجع مرة أخرى. دونك مرة أخرى نعاود على شنيا حكينا أول حاجة على الدبلومون، قلنا الدبلومون كيفاش قاعد يصير، فسرنا الدبلومون كيفاش قاعد يصير. توا باش نزيدو نحكيو شوية على البارتي انستالاسيون. البارتي انستالاسيون كيما قلت، البارتي انستالاسيون متكونة من 3 حاجات. البارتي انستالاسيون عندنا نحنا في الرانسوموير بتاعنا، أول بارتي متكونة منها قلنا هي الدروبينج ولا الدروبر. ثاني بارتي اللي هي البروباغاسيون ولا نسميوها الانفكسيون، زادا زوج صح. وثالث بارتي اللي هي الريسورس لود. دونك نعاود مرة أخرى، عملنا علاش قاعد نسيستي على لي زيتاب هذو، راهم ليزيتاب هذو مهمين على الآخر على الآخر، هذوما الباز تاع الاناليز نتاعك. كيفاش نبدا بالبروباغاسيون، اللي بالبروباغاسيون هذا على فكرة باش نعمل فيديو باش نحكيو فيه زاد على البارتي نتاع الاناليز تاع الميموار، خاطر توا باش نعمل اناليز كوتي ديسك على لي زارتيفاكت كوتي ديسك، مي فما حكايات كوتي ميموار لازمنا نعملهم بالفولاتيليتي وكل شيء. هذوك هما باش نجمو نشوفو لي زانفيكسيون كوتي ميموار. اول حاجه قلنا الديبلومون وشفنا الديبلومون كيفاش. توا ثاني حاجه هي الانستالاسيون، باش نشوفو الدروبين كيفاش يصير، لانفيكسيون كيفاش تصير، والريسورس لودين كيفاش تصير، وش نلقاو الريسورس لودين بروتيجي بمود باس، باش نشوفو اكثر من ميثود كيفاش نجم نطلعو المود باس. ندخل نقرا في لي ريسورس لودينغ نتاعي.